بس لحظة، شلون كذي انتم دائما مع بعض؟ لازم تقولون لي في خطة. شلون كذي together؟ انا مصدوم اصلا شلون. Lovers الله. We can't say. لا I want to know. الحيوان. الحيوان. اوف صادني. ما مداني. اوف. So close. شو خلصت القصة؟ زين ما ابي. What the? So close والله so close. ثلاثتكم ب one Discord، nice. لا تقول لي خلص. اوه الجثة دزوني الكلب. نايس. مسكين. هذا chapter 2 الحين. أنا ذكي. أنا ذكي. هوبلا. شو لازم اسوي هني؟ اتوقع. زين شو لازم اسوي؟ كفو. انا ادري انه هني بس ما توقعت شيء. تو الناس، تو الناس. قاعد احاول ادزه مو راضي يندز. شلون نصعد؟ هني ابي اعرف شنو لازم اسوي. والله عجيب اللعبة الصراحة، فيها وايد أفكار حلوة. قاموا يشتغلون. Nice. لازم نروح وين يعني؟ لازم اروح الصوب الثاني. اوبا. ذكاء ذكاء. اوف. نسيت انه يشوف، عبالي عمي. لا عمي، بس شلون شافني؟ حيوان. ولك يخرع، شنو هذا؟ عبالي بيروح حق الباب الزفت. اني عرفت الخطة، امشي على هذا الخرجة اللي بالارض، مو على الخشب. الخشب يطلع صوت. خذ راحتك، يلا اتوكل على الله وخذ راحتك، وان شاء الله على قولتهم موفق في المحاضرات يا صديقي. موفق موفق. See you, see you. ان شاء الله يا رب. مليق مليق. مليق جدا. يبي له شوي تركيز الحيوان هذا. ايوه انحشنا. مسكين هذا فوق قاعد، خل اروح له. اقدر؟ مي كانت. ايوه. Uh-oh. Okay. Oh! Okay, استوعبت. استوعبت. انا قاعد انحاش وهي قاعدة تنحاش بنفس الوقت. انا انحاش وهي تنحاش بنفس الوقت، مسكينة. واحد يسحب واحد يدز. Okay. اسحب اسحب. لا لازم نجيب احد يساعدنا. في احد الظاهر ما شفته مني من هناك، خلينا نشوف احد يساعدنا. مسكين. وين اروح يعني؟ ايوه خلينا ندزها من هناك. هلا بلاك، هلا هلا. توني استوعب الصورة، عبالي شكل طير، اثاري griffin. توني استوعب انه griffin. هلا هلا بلاك، هلا. قاعد نحاول نحل اللغز، ما ادري شو لازم اسوي. والله عبالي طير، شكله انا صغير عبالي طير. فتوني استوعب، قاعد اقول خليني اركز لحظة. شفت الطير هذا الميم اللي شكله شي؟ هذا عبالي هذا. لا يحب البر. ويو. الله، كثر تصوير تكفى، شيء مو طبيعي. ما شاء الله الجو وال time lapse، تفهم والله تفهم، شيء عجيب. حتى بانوراما بعد ينفع. لا رجعت امس. يلا الحمد لله على السلامة. الحمد لله على السلامة. اباي للحين موجود. بس يلا يلا، شيء حلو، تجربة حلوة. شنو لازم اسوي؟ يا غريب، شو اللغز هذا؟ والله ضيعت، ما ادري وين اروح صراحة. اخ، شنو لازم اسوي؟ لازم اسوي؟ I got stuck. I don't know where to go. ثقيلة ثقيلة، ما نقدر ندزها. What the fuck? ما في شيء هني. ما حد يعرف شو يسوي هني؟ I have no idea what to do. بس لقيتها. مالت عليهم. Nice والله. الحين صرنا ثلاثة، أربعة. انك كبرت ولا يتراوالي؟ اوف، واخيرا افتكيت. أنا ذكي، أنا ذكي. ايوه نيو عمال، تعالوا. لازم يبعد. اوف الحيوان، ما توقعت كلش. حيوان حيوان. ما يبين شيء، شو اسوي؟ اهم شيء اني ما استسلم في الغاز بس. يبي Also, I play some PS2 games. Nice. I miss the PS2 games. Oh, أنا بالمكان الخايس. I don't know what to do here. The other chip is inside. What the heck is that? What the heck is that? Dude. مكان غريب، شلون اعدي هني هذا؟ تذكرت عشان شي كنت حزتها دايخ وصكيت اللعبة بسبة المكان الخايس. الحيوان، الحيوان. اوف، ايده طويلة الكلب. هني ما ادري ايش اسوي الصراحة هني. I should go up. I must go up, but how the heck I can do that? هلا ريكو، welcome. هلا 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 حبيبي والله، thank you for the positivity، thank you thank you. حياك. اطمر، ليش ما تطمر؟ ما ينط هذا المكان، ايش فيه صعب صاير كذي. حبيبي والله انا تمام، شلونك انت؟ طمنا عنك. انا والله تمام الحمد لله، المزاج فل زي الفل الحمد لله، الله يديمها يا رب. قاعد نحاول نحل اللغز اللي مو عارفين شلون نحله. غريبة يعني، وين بروح بالله؟ ها ولك فين؟ تبطلون يعني؟ واخيرا افتكينا من اللغز الخايس هذا. يبي easy. اشوفك ساكت. easy بس ما ادري ليه يتبطلون، لاني حاولت ابطلهم ما يتبطلون. اثاري بالزاوية الصغيرة الخايسة هذه. Uh-oh. Yes, down. Yep. خسي. مخزن حق الإضاءات المترددة. أي واحد آخذ يعني ولا؟ هذول كلهم خربانين ولا شنو؟ اصعد خو، ما في شيء صعبني، اصعد. ما يقدر. بناخذ اي واحد يعني؟ خل اخذ هذا. لا حبيبي، هو حاط لك كل هذيلا حق شنو؟ بطل الدرج وحالتك حالة. أكيد هذاك اللي فوق الكلب. أيوة. يا الحيوان خلص. عيل الحيوان، شوفه الزفت. اذلف. يعني صايدها، حسيت انه في احد قاعد يمشي. اذلف. ياه، شنو هذا؟ لا، ملاقة ملاقة. ايه اهم شيء بيعطيني بوسه. ها والله مليق، خل الذين لازق لازق، مو راضي يمشي. الحيوان بط شبدي وصادني. لا تبط شبدي. خرا. العجلة العجلة. الله. تعيلت مالي خلقه. هذا؟ يا بقعد ساعة ونص علشان انحاش منه يعني ولا شنو؟ مالت عليه وعلى ابو الرذم ماله. شوف الرذم الخرا. الحين طلعت له بالهذه مطفيه مشى، بس لو اطلع له بهذيك يمشي برذم ثاني. شوف مشى. شوف شوف ليش يعني وانا قطيتها هناك؟ rhythm خرا. هذا دليل. ما له شغل. The game is broken. شوف ايش درى؟ كذاب اصلا مو عمي. يشوف الكلب. شوف يدري ياي لانه يدري الزفت. دراك اني رايح الغرفة الثانية؟ لا الله مو فريندز. حيوان. الكلب. والله صدت ياكا. في واحد ثاني بعد، بس وينه؟ في بعد واحد ثاني، بس وينه؟ ياهو. وين الثالث؟ هذا واحد، اثنين. ايه والله صج يا شو الفايدة؟ انا غبي. انا تعالوا. استوعبت. 1 2 3. والله ضبطك ضبطك. يلا حياكم، نبي عمال. تعالوا. ليش تعالوا؟ لازم ادخلهم. يعني هم بعد لازم ادخلكم؟ ما تعرفون تدشون بنفسكم يعني؟ تعال تعال تعال، ما منك فايدة. تعال يلا، اثنين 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 مع بعض. والله Let's go. Oh my God. ايه ايه كذا يا الحوير. إيه. تعال. ايه مت ولا اعلم فيك. تعال عندنا شغل احنا هني. تعال. تعال لا تسوي روحك حمار. تعال خلصنا. والله خوش فكرة والله. لا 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 لا، كان رحت فيها. تعال ادوركم ادوار انتم. تعالوا. وينك؟ كم واحد هني؟ يلا اساعدكم. يلا. ها الله.